الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المؤمنون، إن الإخلاص هو أن يقصد المرء بعمله وقوله وجه رب العالمين، وذلك أمر الله للأولين والآخرين. قال سبحانه: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. وهي وصيته للمؤمنين في كتابه المبين. قال عز وجل: وادعوه مخلصين له الدين. والإخلاص يا عباد الله سبب في قبول الأعمال. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. وبالإخلاص نجاة الإنسان من الكربات والشدائد، كما في قصة الثلاثة الذين أووا إلى غار فسد عليهم بابه، فدعوا الله بخالص أعمالهم، وقال كل منهم: فإن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فاخرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. والعمل الخالص لله سبحانه ترفع به الدرجات وتكثر به الحسنات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنك لن تعمل عملا تريد به وجه الله إلا ازددت به درجة ورفعة. وإن المؤمن يخلص لله سبحانه في جميع شؤونه، فيقصد وجه الله تعالى في كل أحواله، ويبتغي مرضاته في أقواله وأعماله. ومن أعظم الأقوال: لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قال عبد لا إله إلا الله قط مخلصا إلا فتحت له أبواب السماء حتى تفضي إلى العرش. ومن أعظم الأعمال الإخلاص في الصدقة. فمن الذين يظلهم الله في ظل عرشه رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. فاللهم اجعلنا لك مخلصين وللناس نافعين، ووفقنا لطاعتك وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم.
وطاعة من أمرتنا بطاعته عملا بقولك يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه والتابعين. أيها المؤمنون، ومن الإخلاص أن يبذل الأب جهده في تربية أولاده ورعايتهم ابتغاء مرضات ربه وإسعاد لأسرته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا وجدت عليها حتى ما تجعله في فم امرأتك. والزوجة ترعى بيت زوجها مستشعرة مسؤوليتها مخلصة لأسرتها، والموظف في عمله يؤدي واجبه بنية خالصة مبتغيا الأجر من خالقه، والطبيب يخلص في مهنته، وكذلك المهندس والمعلم والطالب، وكل إنسان يتحرى الإخلاص في كل شؤون حياته وما ينعكس على نفسه والآخرين والوطن بالخير. هذا وصل اللهم وسلم تسليما كثيرا على سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه والتابعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم يا أرحم الراحمين، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، هون على المصابين في الزلازل والإعصار. اللهم هون على المصابين في الزلازل والإعصار، اللهم هون على المصابين في الزلازل والإعصار، وارحم موتاهم واشف جرحاهم وكن لهم معينا يا رب العالمين. اللهم وفق رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ونوابه وولي عهده الأمين، والشيخ محمد بن راشد وولي عهده ونوابه وإخوانه حكام الإمارات وأولياء عهودهم لكل خير ترضاه يا رب العالمين. اللهم أدمنا دولة الإمارات الاستقرار والرقي والازدهار. اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ راشد والشيخ مكتوم والقادة المؤسسين والشيخ خليفة بن زايد والشيخ حمدان وشيوخ الإمارات الذين انتقلوا إلى رحمتك يا أرحم الراحمين، وادخلهم بفضلك فسيح جناتك، واشمل شهداء الوطن برحمتك وغفرانك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وذرارينا يا أكرم الأكرمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.